السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقيكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. لاول مرة كتشوف هذه القناه، نتمنى ديري اشتراك وتفعل الجرس باش يبقى يوصلها كل جديد، وفضلا هذا وليس امر، غير اكراما منكم. ونتمنى الى عجبكم الفيديو ما تنساوش واحد j'aime. بقاو حتى الاخر ديال الفيديو، غادي تشوفوا هاد المنتوجات اللي حطاهم هنايا للعنايه بالبشره والشعر اللي بثمن جد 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 معقول، يعني جد رخيص، وغادي يعجبكم بزاف. المهم غادي نقول لكم كل حاجة من صالحه. بقاو حتى الاخر ديال الفيديو، غادي يعجبكم الفيديو. غادي نخلي لكم واحد الجولة صغيرة حتى هي في اكسيون فين كاينين هاد المنتجات، البلاصة وداكشي. المهم بقاو حتى الاخر ديال الفيديو، غيعجبكم الفيديو ان شاء الله. غنبدي لكم البنات بهاد الماسك نتاع الشعر اللي كيدير النتيجة في دقيقه. انا جربت غير واحد حيت كيتباع بحال هكذا في علبة بحال هادي، ولا الا بغيتي الساشيات غير هكذا. صراحة انا خديت جوج ساشيات بحال هكا، جربت الاولى وزوينه زعما، ودابا راني نجرب الثانيه. يعني عاد وين جربت الاولى غير لبنتي، ما جربتهاش ليا. دابا انا غنجرب هذه ليا وغنقول لكم النتيجة. المهم اللي كاتبين هنايا وزعما يعني صحاباتي شكروه لي ان هاد الكريمه، هاد الماسك مرطب للشعر، مغذي للشعر، اسفه، كي يغذي الشعر، لان فيه قال لك زعما هنا كاتبين باللي في دقيقه، يعني هذا ماسك العجيب في دقيقة كيدير المفعول. المهم غادي نجربو وغنرد عليكم. هذا ديال دقيقه. وهذا البنات هذا علاش عجبني الصراحة ما عرفتش، انا كنت كناخذ واحد الشكل واحد اخر وكان شوية غالي، قلت راه نجرب هذا. ما عرفتش واش حيت شفت فيه زيت ارغان ولا هذيك مروكو هي اللي خلاتني نشريه. المهم اصلا الريحة ديالو كتحمق، الريحة ديالو غزاله البنات، زوينة الريحة ديالو، واحد الريحة غزاله زوينة بزاف، غادي تعجبكم الريحة ديالو. هنا هذا ال conditionnateur انا كيعجبني البنات، يعني حتى تبغي حتى تغسلي الشعر وكديريه بحال الماسك وكتخليه واحد شويه، بغيتي كتشليه كديري تلوي باتشا ديالك كيجي غزال. المهم انا كما كان الصراحة انا ما كنستغناش عليه، يعني ما كنقدرش نفك شعري بلا به. وحاجه اخرى البنات، اللي كانت كتستعمل، اللي كانت كدير الكيراتين للشعر، يعني ضروري كتستعمل هذا، حيت ملي كتبقى تحيد الكيراتين، عن تجربه البنات، ملي كتبقى تحيد لك الكيراتين ديك ملي كدوز ديك 6 شهور وكتبقى تحيد، الشعر ديالك كيولي داير بحال الهيدوره، ما كيبقاش يبغي يتفك. يعني ضروري خاصك ديري له مغذيات وديري له الماسكات وداك الشيء. حاجة اخرى اللي شريتها ديال الشعر، ها نتوما هذا الماسك اللي فيه ال bonnet ديالو، وحتى هو نتاع ارغان. المهم البنات ما عرفتش انا علاش ملي كنشوف منتوجات ديال ارغان وديال المغرب ولا كي attirer وني الصراحه. هذا مازال ما جربتوش، غادي نجربو ونقول لكم. ودابا غادي ندوزو الماسكات ديال السيرومات ديال الوجه اللي البنات قبل ما كنشريهم كندير داك ال test نتا نشوف الجودة. l'application كتدخلوها في التليفون وكت كت كت scanner يو هذا الكود وكتقول لكم الجودة ديال هذا ال produit واش زوين، واش زعما النتيجة ديالو اللي عاطيانا الناس. المهم هاد جوج produit ات عندي فيهم 100% مزيانين، يعني ما فيهم ما يتقال 100%. وهذا فيه plus de 50، يعني ماشي efficace 100%، ولكن ملي كتكون الحاجة plus 50 راها صافي. كما قلت لكم البنات هذا ديال ملكه النحل، زوين زوين. ملي كديريه كتحسي بوجهك مجبد في النتيجة، في الحين كتحسي براسك بحال شي حاجة تجبدات لك، حيت بعدا اصلا فيه داك ال acide نتاع اللي كيساعد على ازالة التجاعيد، ديك التجاعيد، ديك الخطوط الرفيعة، ديك الرقيقة كيساعد عليهم هذا هو وهذا نفس تقريبا نفس النتيجة، ولكن هذا. Plus efficace فيه 100%. هذا زعما منتوج رائع. نتوما نحل معكم كي داير. هذا كيجدد الخلايا نتوما، هذا كيجدد الخلايا يعني. وما عرفتش من هو هذا ولا هذا اللي ديال الشمس. لا هذا غير ديال تجديد الخلايا، يعني كيحارب التجاعيد وكيجدد الخلايا. وهذا كيحيد، هذا protection، فيه protection solaire وفيه مرطب، يعني alisador، يعني كي alisser كيرطب الوجه. ملي كديريه كتحسي وجهك بحال السيدة، بحال الحرير رطب، و تا protection solaire فيه نتوما كما كتشوفوا. المهم البنات، اللي بغي الهدف من هذا الفيديو بغيت نجرب هاد les sérums، حيت انا غير بلاتي غنوريكم السيروم اللي كنستعملو. كيدير 43 اورو، 43 اورو. ملي كناخذوه في promotion كيكونوا دايرين له 10% هكا، كنشريه ب 43 اورو. ما عندوش حتى شي، ما كاينش شي efficace، زعما ما كاينش شي نتيجة، ما بانتليش زعما شي نتيجة. ساعة ما بقيتش كناخذو جوج مرات صافي وقفت. قلت راه نجرب هاد les produits، اصلا بزاف البنات اللي شكروهم، والثمن ب 2 اورو البنات راه ماشي زعما حتى الا جربتو وشفتو ما صدق ما غاديش يبقى فيا الحال، ماشي هي 43 اورو. يعني على هاد الشيء بغيت نقاسم معكم تستافدوا. المهم هذا راه رائع جدا بزاف البنات، نتوما تدخلوا غادي تشوفوا المكونات اللي فيه كلهم زوينين وكل شيء حوايج زوينة وكلهم مفيدين للبشره. وكاينوا تما حتى السيرومات ديال vitamine E، vitamine C، الزيوت. المهم واحد التشكيلة زوينة رائعة. كانت هذيك التشكيلة ديال اليسا جونس هي اللي كانت دايرة هذيك التشكيلة. المهم زوينين، نتمنى يعجبكم الفيديو ديال اليوم. وهذا الماسك خديته، عادي تقولوا لي علاش خديتي هذا الماسك الا كديري ماسكات طبيعيين. شي مرات البنات كتجي شي خرجه على غفلة، اما كتكوني مرهقة ما نعستيش مزيان، وتكوني مزروق معروضة شي عرضه جاتك ما كنتيش منتظراها، ولا شي حد جاي عندك، ولا دغيا كديري هذا الماسك. الصراحة كتبان النتيجة ديالو في الحين، ولكن ماشي زعما شي نتيجة اللي غادي تبهرك، ولكن بعدا كيبان لك داك بان حيد وجهك، حيد منه داك العيا وديك la fatigue ولا. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو ديال اليوم، وما تمشيو فين، بقاو تشوفوا الجولة اللي كانت في اكسيون. كانوا الحويجات ديال هاد المرة خديت لكم غير ديال ال beauté ديال التجميل، مواد التجميل. سمحوا لي البنات كيمشيو شي مرات كيخونوا الكاميرا. البنات نسيت ما وريتها لكمش هذه، ما عرفتش واش وريتها لكم شي مرة ولا. زعما هذه الصراحة ما ندمتش عليها. عندي هذيك ديال اوتوماتيك، ولكن هذه عملية كتجيني في الساعة سريعة زعما ورطبه، ما نقول لكمش انا عاد مستعملها عاد فازكه كنغسلها. المهم زوينة البنات، الا طاحت لكم الفرصة ولقيتو هادو غير خذوها ما غتندموش عليها. خليكم مع الفيديو.